Salam alaikum wa rahmatullah. J'espère que vous vous portez tous à merveille. تمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو اللي بنشوف فيها ان نوفو طون فيربال. نشوف واحد الزمان اللي كنصرفوا فيه الافعال، زمن جديد اللي هو لو فيتور سامبل. الوغ في هاد لا فيديو هادي غادي نشوفوا نورمالمون 4 شوز. هاد لي 4 شوز هما ليتيليزاسيون، يعني نشوفوا هاد لو فيتور سامبل امتى كنستعملوه، اولا الا تستعمل من طرف شي واحد نعرفوا علاش كيعبر. غنشوف موراها لا فورماسيون، يعني كيفاش نقدروا نكونجوغيو ان فيرب في لو فيتور سامبل. غنشوفوا موراها لي زيكزامبل، نعطيو امثله باش نفهموا مزيان. وفي النهايه ديال لا فيديو غادي نشوفوا ان ترافاي براتيك، واحد التمرين تطبيقي. نبداو على بركه الله. غنشوفوا اولا اشنا هو لو فيتور. Qu'est-ce que le futur? Alors le futur, là, le futur simple est un temps simple qui exprime principalement une action à venir. Le futur simple هو واحد الزمن اللي هو بسيط. علاش سميناه هنا un temps simple؟ parce que tout simplement هو لو فيرب اللي كنكونجوغيو هنا في هذا لو طون هذا كيكون غير كلمه وحده، ان سول مو. الوغ كو الا قلنا ان طون كومبوزي غادي يكون عندنا جوج كلمات، حيت كومبوزي هي مركب، الوغ غيكون عندنا جوج كلمات. في هذه الحاله لا، عندنا غير كلمه وحده هي اللي كتعطينا هذا لو فيرب هذا في لو طون ديال لو فيتور سامبل. هذا لو فيتور سامبل كيعبر على واحد لاكسيون اللي غتجي من هنا لقدام، يعني واحد لاكسيون اللي ما كانتش وما كدارش دابا لكن بدار من بعد. هنا عندنا واحد الخط زمني اللي بيسهل لنا الفهم ديال هذا الفيتور. الا كانت هاد اللحظه حنا فاش داوين هي لو بريزون، وقبل لو بريزون كان بيان سور لو باسي الماضي، فلو فيتور هو اللي غيجي من هنا للقدام، يعني من هنا لدقيقه، من هنا ل10 ايام، من هنا الشهر الماجي، من هنا للقرون اللي جايه مثلا. غنشوفوا دابا كيفاش نقدروا نكونجوغيو ان فيرب الفيتور سامبل. Alors, باش نكونجوغيو ان فيرب في الفيتور سامبل il suffit d'ajouter les terminaisons suivantes. هنا قلنا déjà c'est qu'il s'agit d'un temps simple et alors on aura besoin d'un radical plus des terminaisons. يعني خصنا واحد لو راديكال، يعني واحد لا باز فيربال، واحد القاعده ديال الفعل. خصنا الفعل وغنزيدوا له لي terminaisons. لي terminaisons بيان سور هما مجموعه من الحروف، يقدر يكون حرف او مجموعه من الحروف اللي كنزيدوا في النهايه ديال الفعل على حساب لا بيرسون، يعني على حساب الضمير معاش صرفناه. الوغ غناخدو لو فيرب على الانفينيتيف، غنزيدو لي تيرمينيزون اللي عندنا هنايا. سوبوزون عندنا لا بيرسون، لا بروميير بيرسون دو سانغولير اللي هي نورمالمون جو، فلا تيرمينيزون اللي غنزيدو هنا هي ا اي. الا عندنا تو غنزيدو ا اس على فان دو فيرب. هذاك لو فيرب على الانفينيتيف غنشوفو بار لا سويت لي زيكزامبل. الوغ الا عندنا il اولا elle اولا on اللي نسميوها لا ترويزيام بيرسون دو سانغولير، هنا غنزيدو ا. عندنا نو غنزيدو او ان اس، عندنا فو غنزيدو او زد، عندنا il avec اس اولا elle avec اس غنزيدو او ان تي وماشي او ان تي. غنشوفو دابا ليكزومبل الاولاني. غناخدو لو فيرب سورتير. لو فيرب سورتير هو لو فيرب ديال لو ترويزيام جروب. غادي نشوفو هنايا هاد لو فيرب هذا خصنا اولا لي بيرسون اولا لي برونون بيرسونيل ما عجبنا نكونجوغيو هاد لو فيرب هذا. موراها غادي نزيدو لي تيرمينيزون على حساب كل برونون بيرسونيل او على حساب لا بيرسون اللي عندنا، يعني هادشي اللي شفنا عند دابا. مزيان. سوبوزون خدينا جو، وباش نكونجوغيو سورتير في جو غناخدو سورتير لو فيرب على الانفينيتيف غنزيدو لها لا تيرمينيزون ا اي. الوغ اشنو بيعطيها الشيء هذا؟ غيعطينا جو سورتيغي ا اي à la fin. Ça sera la même chose pour toutes les autres personnes اللي عندنا هنايا. غادي ناخدو دائما لا بيرسون اللي عندنا ناخدو لو فيرب على الانفينيتيف نزيدو لا تيرمينيزون على حساب لو برونون بيرسونيل اللي عندنا. alors tu sortiras, il sortira, nous sortirons, vous sortirez et ils sortiront. مزيان. غادي نشوفو لو دوزيام اكزامبل. هنايا هو لو فيرب changer. Le verbe changer c'est un verbe du premier groupe. Ça sera toujours la même chose. On a un arc de le verbe à l'infinitif. On choisit la personne l'endna ou on dit les terminaisons à l'hasab les personnes l'endna. Et alors, on a déjà su que mais qui connaît dans la personne ou le pronom personnel je qu'on dit ai. Alors, ça donnera je changerai. Tu t'indiques de la terminaison as. Alors, ça donnera tu changeras. Et ça se prononce pas. Fait de la alors, غادي ناخدو il ou la elle ou la on, نزيدو la terminaison a, ça donnera il ou la elle ou la on changera. Nous, نزيدو ons, ça donne nous changerons. Vous, نزيدو ez, ça donne vous changerez.
il ou la elle avec s غنزيدو ont ça donne il ou elle changeront. هنا خصنا نعرفوا بزاف د الحويجات سي كو هنايا premièrement كاينين certains verbes qui ne se conjuguent pas au futur simple de cette façon, c'est-à-dire ما كناخذوش دائما لو راديكال اللي هو l'infinitif du verbe يعني هذاك لو verbe كيف ما هو في الاصل ديالو نزيدو لو terminaison. ما نقدرش نديرو دائما هذا الشيء هذا. كاينين دي verbes irréguliers يعني افعال اللي ما نقدرش نطبقوا عليهم هذه القاعده هذه اللي قلنا يعني كيشكلوا استثناء. لكن خصنا نعرفوا سي كو لي terminaisons elles restent toujours les mêmes mais le radical changerait. لي terminaisons يعني هذوك الحروف الاخرانيه اللي شفناهم اللي كنزيدو في النهايه ديال لو فيرب هما بيان سور تيبقاو هما لكن لو راديكال يقدر يتبدل. وخصنا نعرفوا اوسي كو لو سون غ doit être toujours prononcé à la fin du verbe conjugué au futur. يعني خصني ملي كون تنكونجوغي ان فيرب في لو فيتور خصني نسمع دائما غ في لا فان ديالو. لا نقول مثلا جو شونجغي الوغ تسمعت واحد غ لو سون غ في لا فان ديال هاد لو فيرب هذا. Je finirai, c'est toujours la même chose. Alors, il a même la fin de le verbe. Alors, si il y a un conjugué sur le futur, peut-être conjugué sur quelque chose d'autre. نشوفوا هنا واحد ليكزامبل ديال واحد لو فيرب اللي ما كناخذوش لو فيرب كيف ما هو يعني في الانفينيتيف ما كناخذوش الانفينيتيف ديالو وكنضيفوا له هذيك لي تيرمينيزون اللي عندنا. مي هنا غنشوفوا سي كو لو راديكال هو viendra et non pas venir. C'est bon. Le radical ou la base verbale يعني قاعدة الفعل اللي عندنا هي viendra. alors شنو نديرو هاد الحالة هادي غنزيدو غير لي terminaisons اللي قلنا ديجا اللي هما ما كيتبدلوش. alors je viendrai tu viendras il ou la elle ou la on viendra nous viendrons vous viendrez il avec s ou la elle avec s viendront. نشوفو notre exemple اللي هو envoyer. كتشوفو هنا واخا le verbe envoyer كيسالي ب er يعني هو le verbe un verbe اللي qui appartient au premier groupe, le verbe qui est le premier groupe, mais le radical dialogue, le futur qui est bien sûr, mais si on va y de la terminaison, mais on va envers deux heures. وعاد كنزيدو هذوك لي terminaisons باش نقدروا نكونجوغيو بحال هكا j'enverrai. alors عندنا je plus enverrai alors غادي نديرو واحد l'apostrophe نحيدو e ديال je on dit j'enverrai tu enverras il enverra nous enverrons vous enverrez ils enverront. غنشوف دابا ان طرافاي براتيك اللي غادي تعرفوا به واش نتوما فاهمين هادشي اللي قلنا جوسكا ميتنون او لا. وهنا نذكركم بلي كاينين دي فيرب اللي غادي تقدروا تكونجوغيو فاسيلمون سون اوكان بروبليم كيف ديجا قلنا وكاين دوطخ فيرب اللي هما دي فيرب زيريغوليي اللي خصكم ضروري ترجعوا لشي كونجوغور. كاين دي كونجوغور دي زابليكاسيون اللي فيهم لا كونجوغيزون او لا دوزميل فيرب ولا شي حاجه بحال هكا. alors نشوفوا لو بروميير فيرب هو le verbe travailler. تحاولوا تكونجوغيو لو فيتور سامبل. تقدروا تخليو ليا لي ريبونس ديالكم في لي كومونتير تحت من لا فيديو. alors عندنا aussi le verbe accomplir, c'est un verbe du deuxième groupe. réussir c'est aussi un verbe du deuxième groupe. موراه le verbe comprendre, موراه soulager, موراه falloir. حتى لهنا كتسالي لا فيديو ديالنا. نتمنى ان هاد الدرس هذا ديال هاد لو طون فيربال يكون مفهوم مزيان. كنتسنى دائما لي ريبونس ديالكم تحت هاد لا فيديو. وإلا كاينه شي حاجه ما مفهوماش في هاد لا فيديو ولا حتى في شي حاجه اخرى ما تردوش تخليو لي لي كيسيون ديالكم تحت من هاد لا فيديو. وباش تشوفوا لي زوتر فيديو على لي زوتر طون فيربو على الازمنه ديال الافعال الاخرين بحال لو بريزون بحال لامبارفي ولا حتى لو باسي كومبوزي كاين بيان سور دوطر طون فيربو اللي غتحتاجوا ليهم واللي هما مهمين. غنخلي لكم الروابط ديالهم لي ليان ديالهم باش تقدروا تدخلوا ليهم وتشوفوهم.